I'm good. ازيك؟ ازيك؟ Where are you from? انا من مصر. Egypt? اه. Wow، معاك سعود. انا من السعودية، صح؟ انا كاريكيو، انا كاريكيو انا. كاريكيو؟ ايه، انا موسيقار، يعني اللي اعزف وهيك. تعزف وهيك؟ ورا. ماشي. وانا عم بعمل دبكات. Okay. دبكات، اذا حاب يعني نسوي لك دبكه الان او نوريك شيء من محتواي الشهير الجميل وتعطينا رايك، لان هذا شيء يعني شرف لنا او شيء. يلا يعني. بينا، يلا تعالى نعمل round، نعمل اسمها ايه؟ ماتش. نعم، يلا يلا، تمام، قدام، يلا تفضلي تفضلي، سوي ماتش سوي ماتش. يلا ماتش. مستعدة؟ وريني، يلا. راح اصدمكي، okay، بس خليني اضبط الجهاز، اضبط الجهاز، بس قاعد اضبط البيانو. Okay، بسم الله. بسم الله بسم الله بسم الله. ضبط. مش سامع. بس عندي الجهاز شوي شوي يعني يعلق. اه، مش سامعاك كويس. ايه، الجهاز عم بيعلق عندي، بس انا بضبطه ثواني بس، حطيني شوي شوي. Okay. يعني الجهاز ماشي. شريته ب 28,000 سعودي والان تو وصلني وما ماني عارف اضبطه. حرام حرام حرام، والله حرام، والله والله حرام. خطير. الله يسلمك، والله انه شو اسمه، ان هذا لي 34 سنه وانا شغال على هذا المجال. 34 سنة؟ انت عندك 34 سنة ولا بقالك 34 سنة شغال؟ لا، بقيل يعني يبي لي كم سنه بكملها ان شاء الله، يعني كلها 10 سنين ان شاء الله مقفلين ال target حق شو اسمه. وتراني يعني شلون اقول لك، انا بيني وبين الفنان الكبير كاظم الساهر مشاكل مشاكل. ليه؟ مشاكل ليه؟ ده فنية. نسمع ان كاظم يعني ما بالعكس بيحب يعني يبقى كويس مع الناس كلها. هو كويس مع الناس، بس انا يعني يوم جيت غنيت اغنيتي هذه، بس بغني لك اياها. اه. كلك قمر كلك قمر، يلا عيونك حلم وبص بيها، يلا عيونك قمر، بصي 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 بيها. أغنيتي الشهيرة. اه. هذه أغنيتي اللي غار منها محمد عبده، مو محمد عبده، كاظم الساهر. كاظم الساهر ولا محمد عبده؟ ما تلخبطنيش بقى. لا، محمد كاظم الساهر يغار من صوتي، وقال له انه صارت بيننا مشاكل فنية وصرنا يعني ما بنحبش بعض. Okay، هي دي يعني هو يعني غار ان انت عملتها، ولا هو كان عايز ياخدها، ولا هو خدها فعلا، ولا ايه اللي حصل يعني؟ لا، هو احكي لي هو القصة. يعني انا يعني اعطيته صلاحيات ياخذها، بس هو مش قادر يقدم مستوى مثل المستوى اللي انا قدمته في الاغنية، okay؟ فصار بيننا مشاكل ونقاشات حادة، وضربني كف، وقلت له الله يسامحك الله يسامحك. الله يسامحك الله يسامحك والله يسلمك. ايش تبي؟ قلت له ايش تبي ايش تبي؟ قلت له. ليش محاربني؟ يعني لهالدرجة مرغور مرغوب مكروه يعني مقهور. وبس هذا اللي صار. انا ابغى تقييمك، انا ولا كاظم؟ يعني كل امانه، انا ولا كاظم الساهر؟ يعني عايز الحقيقة يعني؟ طبعا. لا، يعني كاظم اكيد طبعا. ليش؟ اكيد كاظم. كاظم يقدر يسوي كذا؟ كظمتك حبيب قلبي، حبيب قلبي، حبيب قلبي، يقدر؟ طب انا عايز اسالك بس، هو انت بتغني يعني بجد كده يعني، ولا انت بس على تيك توك وكده يعني، ولا انت شايف ان ده مستقبل يعني، هو انت شايف ان ده مستقبلك يعني؟ طبعاً. ده مش حاجة تانية؟ طبعا، هذا انا اشوف انه لي مستقبل كبير بهذا الصوت الجميل اللي قدمته لك، وان شاء الله راح اكسر منصات التواصل الاجتماعي، وان شاء الله راح اجي مصر، راح اسوي في شرم الشيخ، راح اسوي حفلة غنائيه، وان شاء الله راح ادعيك فيها، وحاول انك تجيبين معك مناديل لانك راح تبكين مرة في الحفلة. لا والله، يعني ما انا هبكي فعلا، بس هو يعني انت متأكد ان انت يعني، انت مين اللي هيعمل لك الحفلة؟ يعني انت اللي هتعملها بنفسك؟ انت اللي لا طبعا، راح تجيني شركات تسوي معي عقودات فنية وطربيه وحفلات، وراح اغني. بس هذا اللي حيحصل، وراح طب ما أغني. انت يعني ما عندكش اي شغلانة تانية بتعملها غير ده؟ لا. مفيش عندي. حاجة تانية؟ لا، عندي. ايه؟ انا لاعب كاراتيه. ماشي، احسن اكيد من الغنى شوية. شو اللي احلى من الغناء؟ شو اللي احلى من الغناء؟ كل هالفن واحلى من الغناء؟ واعرف اقلد صوت ذبانه، واعرف اقلد صوت غراب، تعرفين تقلدين دبانة؟ صوت؟ وريني صوت الدبانة، ممكن يبقى صوت الدبانة برضو احسن شوية من الغنى، وريني. كذا. احسن من صوت الدبانه طبعا، بالقفله طبعا احسن صوت الدبانه من الغنى اكيد. طب الكاراتيه، ممكن يبقى الكاراتيه يبقى احسن. تبين كاراتيه مايك ولا بدون مايك؟ لا، بدون مايك، بدون خلي مايك. المايك، مايك احسن. ماشي، لو احسن لك تعمل الكاراتيه بالمايك، اعمل كاراتيه بالمايك. بسم الله. كاراتيه كاراتيه. رايك؟ هو كده الكاراتيه، لا بص، صوت الدبانه انا شايفه بصراحة هو ده احسن، يعني ده career حلو قوي. الله يسلمك. طيب بس اسمعي هذه، اسمعي هذه. لا لا لا. أنام وما يجيني النوم، وأمل من السهر وأسهر، وأشد خلقي ويا خلق الليل، وعاين الفجر ما شلون اغفانا بهالحال، شلون اغفى وانا بهالحال، قلب متلفلف بخنجر، يا بيض يا واو، كان فين ده بقى من بدري؟ هو نفس الأول. هو نفس لا، حلو قوي، صوتك حلو قوي ما شاء الله. عرس ربنا مثلا حلو قوي. حلو قوي. اليا شكرا والله، كل الداعمين شكرا لكم. طيب، يعني كم تشوفين يعني موهبتي ما شاء الله؟ طب غني لنا بقى حاجة لصاحبك اللي انت متخانق معاه، كاظم الساهر. كظامي. برضه؟ كظامي. لا لا، غني غني بجد، غني بجد. سيليبان. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخذها الهوى. خلاص، أنا على العموم ما بدهاش تتطول عليك، okay؟ ايه؟ ما بدهاش تتطول عليك. يعني ايه؟ يعني بالعربي تبين يعني ما بدنا نطول عليك. نطول؟ لا عادي. التليفون بتاعي خاف يطفي بوجهك كذا، فيه 91 هو، بس اخاف يطفي. 91 قرب يخلص. في لان بطاريتي. انا 13% ولسه عايش اهو. لا، انا بطاريتي. بيقولوا لك الناس عندي، بيقولوا لك عايزين الغرفة السحرية. ايه الغرفة السحرية دي بقى؟ الغرفة السحرية فيها جنون وخرابيط، مو انا ادخلها اموت. انت تموت ولا احنا اللي نموت؟ ليش؟ يعني هالدرجة باين علي يعني؟ ما يعني ايش فيك؟ لا والله مبسوطة ان انا قابلتك يا سعود، انت لذيذ قوي. انت لذيذ؟ شيلي لذيذ. لذيذ. شيلي لذيذ، ايس كريم. لطيف، خفيف، مش عارفة يا جماعة، حد يقول لي كلمات تانية غير لذيذ وخفيف ولطيف. طيب، انت ممثلة؟ إيه؟ صح؟ انت ممثلة؟ آه. صح؟ انا ممثل آه. تراني. ما انا عارفة. ترى بمثل، okay؟ ماشي. يبا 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 يبا، يما يما يما، انا تعبان، انا تعبان، انا تعبان. لا، طب تعرف تمثل ان انت بطريق؟ ده دور مهم قوي، ده بيبقى دايما يعني دور مهم. يعني انت بتعرفين تسوين البطريق؟ طبعا. طيب يلا مثلي انك بطريق. لا، انت سوي الاول، انا قلت لك انت الاول. نتعلم منك يا اخت. اطلب جيش سعود. طيب، اسمعي. تحية لكل جيش سعود طبعا، تحية ليكم كلكم. تحية يا جماعة. لكل جيشي ولكل جيش اختي الفنانة المصرية، شو اسمك؟ جمال كلهم جولي عندي، فتحيه ليكم. يلا عاد انا ما بدهاش اطول عليكي، بروح، عندي مؤتمر، عندي جلسه اجتماع في شركتي، عندي شركة انا تراني. طبعا اكيد، ايه الشركة بقى؟ شركة ايه؟ مواعين وقلاصات، ايه. مواعين وجلاسات، okay. اواني منزلية يعني، ما انا اشوف شيء زي كذا، بس عندنا اجتماع، يعني حابين يعني ننزل شيء جديد. طب انت عارف ان يعني ماشي، okay، ماشي خلاص، مفيش مشكله. انا عامة انت عارف ما ببقاش فاضية دلوقتي، يعني انا دلوقتي ده بيبقى مش يقول عندي مثل يقول، دقيقة: هل تعلم أن السيف كالوقت، إن لم تقطعه قطعك. هل تعلم؟ بس كده، ماشي. يلا. اتشرفت بيك يا سعود والله. ابتسامتك جميل جدا. ربنا يخليك. طب بيقولوا لك غني موال قبل ما يعني ما تمشي بقى، كله بيقول لك غني موال، بسم لازم الله تغني موال. والصلاة والسلام. اخواني، الموال راح يكون بعد ما اشحن جوالي، لان جوالي فيه موال عراقي، موال براحتك. خلاص اسمعي، عضيفيني، بروح اشحن جوالي واجي لانه بيطفي. انا على فكرة انا كمان لازم اشحن التليفون. راح اشتاق لك، تبين شيء؟ راح اشتاق لك. ربنا يخليك، انا موجودة. يا قمر انت، see you later. بس يا سعود. merci merci. لما ترجع يقول لما ترجع عندي مثل، موال عندي مثل. بالغرفة السحريه، بيقولوا لك موال في الغرفة عندي مثل. السحريه. عندي مثل يقول: ها. merci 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 merci، ما حخليك ترسي. السلام عليكم. عليكم السلام.